فلم يجد به قديرًا أو أفهم من تصدى لمعارضته من فصحاء أدنانا وبلغاء قحتانا حتى حسبوا أنهم سحر تسيرا ثم بيّن للناس ما نزل إليهم حسب ما أن لهم من مصالحهم ليتذكروا آياته وليتذكروا أولوا الألباب تذكيرا فكشف كنا الإنجلاك عن يعني آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهاتهن رموز الكتاب تأويلا وتفسيرا وأبرز غوامد الحقائق ولطائف الدقائق ليتجلى لهم خفايا الملوك والملكوت وخفايا القدوس والجبروت ليتفكروا فيها تفكيرا ومهد لهم قواعد الأحكام وأوضاعها أيها من نصوص الآيات وأوزاعها من نصوص الآيات وألمائها ليزهب عنهم الرجس ويطهرهم تطهيرا فمن كان له قلب أو السمع وهو شاهد فهو في الدارين حميد وسعيد ومن لم يرفع إليه رأسه وأدفع نبراسه يعيش زميما وسيصل سعيرا فيا واجب الوجود ويا فائد الجود ويا غاية كل مقصود صلي عليه صلاة تعازي غناءه وتسازي عناءه وعلى من أعانه وقرر تبيانه تقريرا وأفض علينا من بركاتهم واسلك بنا مسالك كراماتهم وسلم عليهم وعلينا تسليما كثيرا تمرا امرا جي এবারওটুকু খুদবার এবার টুকু বললাম এই এবার টুকুর সরা এবং এর ব্যাখ্যা বিশ্লেষণ ইনশাআল্লাহ করব এবং এটার খালিজ তর্জমাটা ইনশাআল্লাহ আপনাদের সামনে পেশ করব আসসালামু আলাইকুম